الكلام من القلب ما بيقدمش. داير. ماشي. الجاحد. كريم عامل ايه؟ إيه الاخبار؟ ازيك؟ كويس الحمد لله. جاي منين؟ من الساحل. اما انا بقول كده عشان تحكي لنا القصه. انت جاي من الساحل على هنا دايركت على ولا هنا. روحت البيت لا من هناك على خبط هنا. لزق. انا عزيز عليك قوي حبيبي. حبيبي. كريم بص، انا اول ما عرفتك سمعت عن من شادي اسامه. سمعت ان في واحد اسمه كريم كان في تريننج، قال لي مش ممكن. هو شادي اصلا شاف الناس كلها ومش عارف ايه وبتاع. فانا تمام فهمت ان انت جامد وخلاص. بعدين في اول سباق بعد كده شفتك، قلت لا، في حاجه غلط. مستحيل يكون جامد كده. هو ده عامل زي سلاحف النينجا بيتمرن في المجاري مثلا يعني. هو يعني الهيستوري دي في قصه ورا الموضوع ده. الراجل ده بيتمرن في حته احنا ما نعرفهاش. انا ما شاء الله ما شاء الله بقالي كتير قوي بهوست، عمري ما شفت حد في حياتي اول مره ينزل عامل كده. يعني ناس كتير جدا طبعا جامده دلوقتي، بس بداياتهم ما شفتش حد البدايه بتاعته كانت كده. فانا شاكك ان انت عندك مخبأ سري زي باتمان كده في حته كده لا. تحت بتتمرن. لا. ايه الموضوع؟ بص مم. بصراحه honestly speaking يعني انا اصلا بدات عندي سيميليتر في البيت عادي جدا، بلعب عليه من 10 سنين مثلا، وفاكر ان الموضوع هواية عادي، قاعد بلعب بالليل زهقان بلعب على السيميليتر. وجينا في مره وانا بلعب في ايبكس، فيحيى رشدان قال لي ايه ده. طبعا عارف تعالى يا عم انت. علاقتي بيه قريبه جدا. مكتشفين المواهب، تعالى وبتاع. لا والله بجد كنت بلعب، فقال لي ايه ده، تعالى ولازم تسوق عربيه حقيقيه. فقلت له بص خد بالك بس من الكرسي شو خط. فقلت له لا مش هسوق عربيتك، يعني يا اما انا هجيب عربيه بس انت ونجرب. اقتنعت بكلامه يعني؟ هو اول ما قال لك كده انت اقتنعت؟ لا ما كنتش فاهم. اه خلي بالك انا طول عمري بلعب جو كارتس ولعبت بطولات في لندن والله. اه وحققت حاجه هناك؟ لا يعني كنت بتشارك بس؟ لا كنت رايح اصلا رحله سياحه. اه وبعدين قررت طب ليه لا ما اروحش البطوله دي. كانت في ميلتون كينز، فكانت بعيده من لندن حوالي ساعه ونص او ساعتين بالقطر. تمام. وبس ورحت ودخلت السباق، وكان بتهيألي كنا 34 واحد، طلعت ال 18 او 16 حاجه كده. ما شاء الله، اول مره. اول مره اول تراك، وعملت يعني عملت كل حاجه، بس يعني طلعت في الاخر ليك رانك كويس. بس فانا طول عمري حبي في العربيات ده يعني انت في من قبل الدم من كده. قبل السيميليتر بتحب العربيات جدا يعني؟ انت جدا. طفل صغير لعبك كلها عربيات كل حاجه عربيات، وبمشي اعرض في الشارع، وابتديت بقى بحسب من الجامعه هوصل من الجامعه لغايه اي سي في قد ايه. كان مدينه نصر للتجمع. وتبص للجي بي اس كده بطرف عينك زي فين ديزل كده، فلو سبقت آه، الجي بي اس الحاجات دي. وكنت بلعب بالعربيه. كان تمام عندي ساعتها 328 اف 30. تمام. وكنت باخد الميدان بتاع ماونتن فيو ده كله بالجنب. مفيش كوركشن، مفيش حاجه، انت في الحاجات دي طبعا. لا بجد. خلص القعده دي وخش على البوكس دلوقتي. لا والله العظيم بجد. وكنت باخد الميدان، والميدان كان كبير قوي. تمام. فلقيت الموضوع عجبني، اخش باركنج الجامعه، وانا بوصل كده اقعد اخد برضو اخمس بين العربيات وبتاع، وخلاص. وكان الموضوع جه من هنا. كانت العربيه كام؟ موتورها كام؟ 328 20 اف 30 28. 20 28. اوكي. بس. وفي واحد بقى صاحبي جدا جمال، طبعا انت عارفه طبعا. هو اللي كان في الرياضه دي جدا، وكان عنده عربيه في امريكا وبيلعب في امريكا. وكنت بقعد اقول له يا ابني ايه الهبل اللي انت بتعمله ده، انت بتضيع فلوسك في الارض كمان. وكان بيتريق عليا. دي كانت نظرتك للموضوع. اوكي. وبس قال لي طب لما هاجي لك بس وبتاع هننزل مع بعض وهتحب الموضوع جدا. رجع قال لي رحنا ساعتها كان في مكان في مصر الجديده اسمه 3D. تمام. خلاص بتاع سيميليترز. انت كنت لسه ابتديت سيميليترز بقى اصلا؟ لا بتحب العربيات بس؟ بحب العربيات بس. فرحت. كانت ساعتها اللعبه اسمها جريد. ما عارفها بتاعت الرالي. جريد دي كانت لا رالي كانت كل حاجه؟ كانت كل حاجه. كان في منها دريفت وبتاع، كنت بلعب معاه. قعدت على السيميليتر مثلا اسبوع، ابتديت افهم الفيزيكس بتاعت اللعبه ازاي وكده. وبنلعب مع بعض بقى كل يوم، نمشي 6 الصبح بس. قمت عامل عجبني الموضوع جدا. قمت جايب سيميليتر لا بس كان بدائي، ما كانش سيميليتر زي اللي عندي دلوقتي. وبس. وبعدين قعدنا نلعب على السيميليتر شويه، جبته على البيت، ابتديت العب فيه في الوقت اللي انا زهقان. فبقى الموضوع عندي في عقلي الباطن، خلاص انا عارف انا همسك هاند فين. الماسل ميموري خلاص بقى. عارف اعمل ايه امتى وكده. وبس. وهي بدأت من هنا.
فانت رحت في يوم تلعب عند يحيى في ايبكس. في ايبكس اول ما فتحوا. شافك لقطك، كنتش تعرفه ولا كنت تعرفه؟ لا كنت اعرفه، كنا اصحاب. تمام. هو وعبده فراس. عبده فراس بقى ما اعرفوش خالص. ولقيت وانا بلعب فظيع. واحد جه قاعد جنبي كده وعلى ركبه موطي كده، فبيقول لي هو ايه ده؟ انت مين يا كابتن؟ لا وحياة ربنا. فانا قلت يعني بيجاملك. رد فعل مبالغ فيه شويه. و قلت له ايه في ايه؟ قال لي هو انت ليه بتدوس ليفت فوت هنا؟ هو بنزين وفرامل في نفس الوقت. طب انت ليه ما بتقرب على القمع بتدوس فرامل؟ الحاجات دي كنت بعملها اوتوماتيك. انت اوتوماتيكلي. يعني انا وصلت لها مع نفسك. عرفت ان السيمتري هنا هقرب كده من الاوردر، فاهم قصدي؟ بس فشرحت له. قال لي بصراحه انت غريب، مش مقتنع. وانا برضو بان هو اللي هو شايف ان مبهور بيك. انا شايف انه بلعب كويس عادي يعني. بس وجي في يوم يحيى قال لي هتجرب عربيتي. فاول يوم اسوق عربيه دريفت اصلا كانت عربيتي حرج ده. مشكورا يعني. الموضوع كانت انهي واحده؟ الاي 92. اي 92. تمام. والعربيه دي بالنسبه ليحيى دي اكنك بتقول له هات ابنك، حد من عيالك يعني انسى. وسوقت العربيه وبعدين قال لي بص هنجيب عربيه بقى اي 30 صغيره تتمرن عليها وتاخد المواضيع بقى. يعني ما تسيب ما تاخدش ان عربيتي دي هي دي اللي تبدا عليها. لا ده يعني دي كان فيها كل حاجه، دي اكستريم. فقال لي تجيب عربيه بقى تانية اي 30 كان فيها 1 جي وتتمرن عليها. قلت له ماشي. اتمرنت. عمل لي اول يوم بقى بوكسات والحاجات دي عملتهم. لقيت نفسك ماشي كويس فيهم من اول يوم ما شاء الله. بس طبعا مش كويس، مش بخش البوكس سموث واطلع لا يعني. الموضوع كان فيه طبعا لا الدنيا صعبه شويه. وخلي بالك انا عمري ما سوقت مانيوال في حياتي يا راجل. عمري ما انت سوقت الجنريشن بتاعت الاوتوماتيك على طول. اوتوماتيك على طول. وسوقت مانيوال على السيميليتر. في المانيوال علاقتك بيه سيميليتر. مش على الحقيقه. اوكي. فابتديت اواجه صعوبات شويه في احط النقلات امتى. ولازم احطه بطريقه معينه عشان ما ينفعش عربيتها فاتحه انجل قوي. عارف بقى طبعا ما اعرفش الحاجات دي كلها. احنا كانوا بيشرحوا لي واحنا بنتمرن. تمام. وبس اتمرنت مثلا حوالي شهر. كانوا 4 تمارين. قلنا كل مره كل ست نزلت 4 تمارين. وبعدين خدت عربيه هيثم سمير درفت ماشين كامله بقى بجد مش هزار. ولما جيت تسوقها بقى الجاب كانت عامله ازاي بعد ما لا عربيه تانية خالص واسهل بكتير جدا. محترم بقى الصراحه دي ان العربيه اسهل انها اجمد بس اسهل فرشور. الفرق الوحيد بس ان انت الباور جامد شويه. فالموضوع انت سريع. فانت لازم تبقى حاضر ومركز جدا. وانا مش متعود على ليفل الادرينالين ده برضو. فاهم قصدي؟ فكنت برضو في الاول متنشن شويه. الموضوع مش جاي يعني سموث والدنيا مريحه خالص يعني. بس النتيجه في الاخر كانت ما شاء الله مبهره. انت بقالك قد ايه كده بتسابق؟ انا نزلت اول سباق كان ريفت اب وبعديها ريد بول. السباق اللي فات ده كان الثالث. 3 سباقات. البوديوم علاقتك بيها ايه في الثلاثه؟ بص اول سباق كنت خايف منه جدا لان هو كان السباق ده كان كار بارك وتندم. تمام. وسامح كلمني، كابتن سامح كلمني قال لي انا عايز اعرف انت مين قبل السباق. ما حدش كان يعرف. هو مش فاهم مين اللي اشترى عربيه هيثم ومين اللي هينزل السباق ده على طول. بقول لك نينجا وانا بقول لا هو يعني ايه خد تعالى يعني. فقلت له ماشي. فشاف الفيديوهات بتاعتي وانا بسوق. قال لي طيب تمام بس التندم يعني عايز تخش ولا؟ عايز اخش طبعا. فقلت له عايز اخش. وانا عامه عنادي شويه يعني ما بحط حاجه في مخي عايز هتوصل حتى لو مش كويس فيها. هقعد وهشتغل عليها او هشتغل على نفسي. تمام. بس نزلت السباق طبعا وانا على الستارت لاين. اوحش احساس حصل لي في حياتي رعب. لا انا واقف على الستارت لاين بالنسبه لي انا اللي انا فاكره يعني ضربات قلبي في ودني. مش عارف اسمع حاجه. عايز اروح. مش شايف حاجه. وبعدين ساعتها قبل ما انزل قالوا لي لا استنى معرفش بيعملوا حاجه في اللحظه دي قاسيه انا بقى واقف دي اللحظه دي قاسيه قوي. انا واقف بالنسبه لي عمال ابص اقول لا انا مش عارف اسوق من كتر ما انا مشدود خالص. نزلت ده في الكار بارك لسه كان كان كار بارك. اول لما نزلت
انا مش فاكر انا عملت ايه في التراك خالص، وبعد ما خلصت التراك كله بيسقف، وانا اصلا مش فاكر انا صوتي ازاي خالص، مش فاكر. بس ما هو خلاص تاني انت طالعه اسهل بقى خلاص. جسمك حفظ، انت بتتصرف. بالظبط، انا حسيت نفسي قاعد في السيميليتر. بالظبط. خلي بالك انا موضوع السيميليتر بالنسبه لي هو اللي سهل عليا الدنيا خالص بجد. يعني كل حد قاعد يقول لا لازم تتمرن على السيميليتر عشان تاخد النو هاو بتاع الموضوع والحاجات دي كلها، بس انا اكتشفت ده بجد في السباق. انا في حاجات كنت بعملها في السيميوليتر عملتها في السباق اوتوماتيكلي. اه احط ليفت فوت امتى هشد هاند امتى، طب هدوس دلوقتي عشان امشي على، يعني بص حاجات كتير قوي لقيت نفسي بعملها اوتوماتيكلي، وانا اصلا في السباق اول طلعه مش مركز خالص، مخضوض مخضوض وبن لا وانا عارف فكره التوقيفه مش عايز انزل بتاعت شويه دي مرعبه. انا كنت هقف والعربيه دايره هفصلها اقول لهم ما مش بدو عايز اروح والله العظيم. متخيل. بس ده كان اول مشاركه ليك؟ ده اول مشاركه لي. في اليوم ده احنا ما طلعناش بوديوم. اليوم ده ما طلعتش بوديوم، لا كنا قريبين انا فاكر. كنت رابع. انا فاكر طلعت رابع في انا التراك. فاكر كنا قريبين. وبالتالي ادوني كاس عشان هو انت اول مره ايوه يا عم، ما هو اصل الموضوع ما انا بقول لك انا يوميها بصيت لك كده قلت لا يا جدعان ده مش بيتمرن على السمين. في حاجه مستخبيه في الراجل. لا بس اتمرنت كتير خلي بالك، يعني السيميليتر خد وقت كتير قوي، الموضوع كان يوميا، وكنت بتمرن مره في الاسبوع، يعني كل تمرينه بغير 6 فرات كاوتش كل تمرينه. ما شاء الله. انا خدت الموضوع بالنسبه لي كان زي الكوره. انا الكوره كنت ديديكيتد جدا، كل تمرين كل يوم بروح، وفي نفس الوقت باكل اكل معين، بروح الجيم، فيعني الموضوع كان كده. كنت بتلعب كوره؟ اه بتلعب يعني الموضوع جد؟ ما كانش جد بقى بجد، وبعدين حسيت انه لا مش لاقي نفسي، بس وهبت حياتي للكوره دي سنين. ولحد دلوقتي بتتابع وبتفرج لا ده انت بعدت خلاص صفحه واتقلبت يعني. طيب وبعد كده رحنا لسي بي دي. رحنا لسي بي دي. سي بي دي انت ساعتها ما عملناش نتائج؟ لا ريفيتا اللي بعديه كواليفيكيشن هو في نتيجه. انت في كواليفيكيشن طلع التاني. طلعت تاني وده شيء مش بس بسيط خالص. التراك كان صعب. التراك عايز اقول لك كان حلو جدا. بس في حته اللي كانت صعبه قوي اللي هي كانت بعد البوكس. عايز اقول لك دي كانت احلى حاجه في التراك بجد. يعني بس هي ريسك يعني تريكي جدا، يعني لو زادت منك هتطير البوكس الاخراني ابطا من اللازم، مش هتلحق توصل البوكس التاني. بس اقول لك بالنسبه لي هتتريق عليا، لا بس انا الموضوع بالنسبه لي السيميليتر اصعب. لا يا راجل. لان انت السيميليتر انت مش حاسس. الفيزيكس مش موجوده. لا يعني بص الفيزيكس مش موجوده. انا مش حاسس ان انا بتحرك. فانت عارف امتى انت عمال تجري وفي العادي وانت في السيميليتر مش اما بتهدي مش بتحس انك بتهدي، فالعربيه تلاقيها بتسلايد شويه. فانت مش عارف انا هقف امتى. على الحقيقه بقى انت حاسس بنفسك قوي. فانت عارف انا كده بطيء اكتر من اللازم، هستنى شويه بالظبط، سريع اكتر، ولو شدد الهاند هجرايند شويه. اوكي. لا بالنسبه لي كانت اسهل، ما اعرفش ازاي. بس انا فاكر مع ان كنت اكتر حاجه منها من السباق البوكس خلي بالك. بس انا فاكر يوميها ثاني يوم كان الحديث كله على شفتوا كريم امبارح في الكواليفيكيشن كان عامل ازاي. كان ده الحديث. شفتوا كريم امبارح. كنت خايف جدا برضه، بس كنت وجي ساعتها حكم وانا واقف قال لي هو في ايه، ما تنزل يا عم سوق سواقتك. سوق سواقتك عايز اقول له يا عم بقى روح، انا اصلا مرعوب يعني مرعوب يعني. بس برضه نزلت اول هيت لقيت الموضوع سهل جدا. مش سهل انه بس حاسس ان انا يعني انا اللي مزود القصه يعني. تمام. وسوقت كويس، وبعدين تاني هيت سوقت كويس برضه، طلعت تاني اوفرول. وساعتها دادو جه اتكلم معايا وقال لهم يا جماعه مين كريم ده، جه وقفت معاه شويه. بص والناس كلها بتنبهر لان مش ده المتوقع والله، ولا مره كنت مصدق اي حاجه اي حد بيقول. ما هو انت لازم تصدق لان هو اصل ايه النتيجه، انت طالع التاني، مش محتاج بقى حد يقول لك حاجه خلاص. فاهم. بس انت لما تتفرج على الناس القديمه من بره كلهم بدون ذكر اسامي كلهم جامدين جدا طبعا. ولما انت بتسوق بتحس ان انت لا انا يعني قدامي شويه، انا قدامي شويه، انا قدامي دي ناس بقى لها 10 سنين واللي بقى له 8 سنين. ف يعني هو ده المبهر في الحدوته. القصه بتاعتك المبهر فيها هو ده، انه انت من الاول هو في حته مختفيه في حياته. عشان كده بقول لك انت تخيل كاريكاتيري كده في دماغي اللي هو ايه، في مكان سري يعني، في راجل بقى 5 سنين في حته سريه وضحك علينا انه سيميوليتر. لا والله خالص، هو سيميوليتر وطلعنا من
طلعت CPD. تاني وسي بي دي يوم بقى السباق نفسه اه من اول هيت انا المفروض كنت اطلع تاني واحد على الران داون؟ على الران داون اه فلقيت العربيه بتقطع وفصلت قبل ما ابدا. ف رجعت قالوا لي طب تنزل بعديها، قلت له لا استنى. افتكرنا بقى ان التوربو بايظ، وبعدين مره الايزوليتر بايظ، ما كناش اصلا عارفين ايه المشكله. والباور العربيه طلعت فاتحه بعد لما خلصنا بقى وديناها على الداينو، طلعت فاتحه اي ثينك نص بار. فكانت مطلعه مش فاكر كام حصان يعني. مم. فان انا بقى اصلا عديت في السباق بالحاجات دي وقلت لا انا هكمل انت كنت بتحاول على قد ما تقدر. وعديت واتأهلت وطلعنا من التوب 8 وبكمل. قلت بقى خلاص الحمد لله هو ده رزقي يعني. انا اصلا لان العربيه وهي كويسه انا كنت سايق كويس، كنت حاسس ان انا الحمد لله ده اللي كان مطمن. باين في اليوم اللي قبله. ولما نزلت يوم السباق بقى من اول السباق ده بتاع سي في دي اللي انا كنت مرعوب منه ده، ما خفتش خالص في السباق. كنت نازل السباق حاسس ان انا يبروك ذا ايس برضه، خد بالك. حاسس ان انا كنت هادي بقى خالص، مش ثقه ان انا هخش لا، بس كنت حاسس ان انا خلاص احنا في حته كويسه. فاهم. بس بعديها ريفت اب بقى. عملت ايه بقى في ريفت اب؟ اول انا بلف معاك علاقتني ايه بالبوديوم عشان اوصل لدي. بص انت يعني رابع مفيش، اول هوبا على طول، فاهم؟ ما شاء الله ما شاء الله يعني. مع ان اكتر يوم ما ينفعش اجيب فيه اول، خلي بالك انا اليوم ده كان عندي فرح ابن خالتي وانا قاعد في السباق عمال اقول ها يلا هنزل العب هيت والتانية هخرج وامشي بقى واروح الفرح. وحياة ربنا ده اللي كان في دماغي. فلقيت ان احنا بقى دخلنا السباق في الكواليفاينج بتاعي كنت ثالث او رابع بصراحه مش فاكر. وابتديت بقى اكمل اكسب. طب وان مور تايم انا فضلت قاعد اخر السباق خالص وابتدى يفوتني الفرح وانا قاعد كل ده عمال افكر في ابن خالتي يعني ده انت فاهم. بقيت عمال اقول طب اما بقيت بقى في الفاينل قلت خلاص طبعا في الفاينل مش هينفع بقى ما اروحش الفرح او اروح حتى متاخر ومش كسبان. فكنت نازل بالنسبه لي بقى العربيه تتكسر يحصل اللي والله بجد يحصل اللي يحصل مش فارق. رحت اول ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله اكبر. طب دلوقتي المشوار القصير ده اللي احنا حكيناه ده في قصاده بقى ايه باستخبي الناحيه الثانيه؟ يعني كريم كان بيعمل ايه في حياته؟ كريم شغله كان فين؟ يعني الدنيا كان فيها ايه الناحيه الثانيه؟ شغلي بص انا طول عمري مش احسن واحد في اي حاجه بتحط فيها. يعني انا لما كنت لعيب كوره ما كنتش اجمد لعيب كوره خالص. تمام. كنت بلعب ساعتها في نادي اليوبلس. تمام. وبعدين مدرب كان بيقول لي مش هلعبك علشان انت جسمك ضعيف. عامه كنت رفيع، كنت كويس بلعب كويس جدا بس شايفني مش بلتحم. في لعيبه كوره كتير كده. لا كنت رفيع، الموضوع كان صعب بس فابتديت اشتغل على نفسي. مثلا قعدت سنه سنتين بروح الجيم لغايه لما بقى يلعبني علشان بقيت اقوى. انا واقف على الارض كده وجسمي كويس فبقى يلعبني عشان كده. تمام. فقعدت اشتغل على نفسي. هو ده بقى اللي عندك. قعدت اشتغل على نفسي صبح وليل ودايت وميل بلانز محترمه ومدربين في صالات حديد بلدي واتمرن بقى مع يعني وكان في تمرين مع الجامعه برضو فاهم. فقعدت كده سنين. تمام. سنين يعني. تمام. ده جزء ده شق من وبعدين في فتره كده في الجامعه كنت خلاص بطلت وفريق الجامعه بتاعنا كان جامد جدا. كنا اي وسي دي مثلا فيها 4 أو 5 بيلعبوا دوري ممتاز. تمام. معنا بقى ناس برازيليين في الفريق وناس هنود وكانت يعني فرقه كويسه. وكنا الجيل الوحيد اللي في اي وسي نلعب اكاديميه بحريه، اكاديميه سادات، جامعه القاهره، جامعه عين شمس وبنكسبهم. فكنا فريق كويس جدا ومعانا مدرب كويس جدا. فالموضوع ابتدى يبقى تمرين عندنا في الجامعه كل يوم. الجامعه ما كانتش كده، ففتره كل يوم لو في ماتشات او لو هنسافر العادي بيبقى 3 مرات في الاسبوع. فابتديت تاني ارجع لا ابقى احسن ما كنت في النادي اصلا ومستواي اتحسن جدا. وجالي ساعتها نوادي كبيره وساعتها كانت اخر حاجه رحت نادي النصر. تمام. كان اسمه مع كابتن سعيد عيد. تمام. طبعا انت بتتكلم واحد في يو سي نادي اليوبلس راح نادي النصر. فاهم تخيل بس الناس بقى ايه اللي حصل بقى. فمفيش، رحت مدرب كان بيحبني جدا وكنت بروح التمرين بعربيه متواضعه جدا جدا
انا بحب العربيات، فكان عندي عربيات كويسه. هنروح للحته دي دلوقتي. ف بروح بعربيه عاديه خالص، والمشكله حتى العربيه العاديه دي انت بالنسبه لهم مشكله. انت انك معاك عربيه اصلا. اه بقيه اللعيبه ما بالظبط. فيش. وجاي من نادي هليوبلس درجه رابعه لنادي ممتاز بيه طالع ممتاز. مم. بس فالمدرب قعد معايا واتكلم معايا وعملت معاهم فتره الاعداد، و عادي قعدت 45 يوم تمام. كل يوم تمرين جيم جري، وموضوع المقرف بتاع الكوره اللي بقى فتره الاعداد دي. وبس. وبعدين قال لي انا عندي مشكله معاك ان انت ابن ناس. يا لهوي، دي بس المشكله. مش بطريقه، لا بس مش طريقه ما انا فاهم، بس تخيل ان دي تبقى المشكله. انه انت مش هتلتزم، ولو ما جيتش الكوره او ما جيتش التمرين او ما جيتش وات ايفر، ما هعمل لك ايه؟ هخصم منك الفلوس من عقدك. هو مش فارقين معاك. مش فارقين معاك. امم. وقال لي انا عندي الناس التانيين لما بتيجي بزي مخالف بخصم منه 200 جنيه بيقعد يعيط على الارض، فانت هعمل معاك ايه؟ قال لي بس في نفس الوقت اللي عاجبني ان انت جاي بايه؟ بنفسك، وانت اللي عايز تلعب كوره. كان ساعتها في النادي الناس بتبص لي بصت ايه. انا طبعا الناس كلها بصاحب الناس كلها، وفي اي حته بروحها بعرف انت فريندلي جدا. لا بعرف يعني بعرف بالعكس ما عنديش ما عنديش الحته دي يعني ان دول لا مش موجوده. ففي ناس كانت بتبص لي في التمرين انه ده معاه عربيه وابن ناس جاي يتمرن ويلعب معانا ليه؟ ياخد مكاني، انا اولى، انا بصرف على عيلتي كلها. فابتدى بقى يبقى في بقى حاجات مش حاجات مش طب بالنسبه لك ده الكلام ده doesn't make any sense يعني. الرياضه بحبها وعايز العبها. بس مفيش مساحه للسوداويات اللي في النص دي خالص. بس فجيت في يوم اللي همضي فيه العقد، انا كان في حد ساعتها في حياتي كان شخص عزيز عليا شويه. فانت هتلعب كوره، انت هتسيب شغل باباك وهتلعب كوره. انت عندك فاميلي بيزنس. تمام. ما بشتغلوش خالص. بس خالص فاميلي بيزنس. لا. اوكي. بس الشخص اللي كان عزيز عليا ده اثر عليا شويه. كرهني في الكوره ده لاخر ده كان قوي قوي، تاثيره كان عنيف. فانت هتسيب بقى الفاميلي بيزنس وتروح تلعب كوره ومع الناس دي وبتاع ازاي؟ ولازم تبقى زي باباك. بابايا شخص محترم جدا جدا، بص فوق ما تتخيل يعني تشوفه كده هتفهم ده راجل مختلف، فاهم؟ عارف الناس دي. وانا مش الشخصيه دي خالص. ليه يا عم؟ انت محترم وجميل. لا سيبك من انت جاحد. انا مش بتاع الجحود اللي عندك. لا انا مش بتاع قعده مكاتب وبروبر، هو كده فاهم. هو بس فلقيت نفسي وانا في التمرين كده داخل اوضه اللبس، لقيت نفسي مره واحده مقفول من الموضوع ده. الشخص ده مأثر عليا جدا. الشخص اللي هو قال لك انت هتسيب الفاميلي بيزنس وشخص عزيز عليك في الوقت ده يعني. فاهم. وكان عندي مشكله معاه ساعتها. بس فقمت واخد بعضي وانا في التمرين، طلعت من نصه، ركبت عربيتي وطلعت على الساحل اليوم اللي همضي فيه اصلا مع النادي. فبيكلموا بقى الناس اللي جابوني، يا ابني صاحبك اللي جه فين؟ ده مشي. من يوميها صفحه واتقفلت الكوره. صفحه واتقفلت. ومش زعلان، مش وحشاك، مش اي حاجه؟ يعني عمري فكرت في القصه دي مع نفسي، بس دي يمكن الحاجه الوحيده اللي ندمت عليها في حياتي. الحاجه الوحيده اللي ندمت عليها؟ دي حاجه طول عمري اني بحبها، وضيعت سنين كتيره للموضوع ده لغايه لما وقفت على رجلي وكنت كويس فعلا. بس يعني في الاخر لعله بس خير. سبحان الله. بص لا يعني ربنا اوقات بيحطك في حته تانية خالص. بالظبط. احسن 100 مره. فندمان كان نفسي اعمل حاجه بحبها قوي دي واكملها. انا فاهم. بس خد بقى عواقبها برضه. فبس يعني جه بقى من ساعتها موضوع الدريفت. وما كانش في دماغك بقى يعني. بص سبحان الله خالص. يعني من قمه الحب والعشق هنا خالص. انك قفلت منه، والناحيه التانية رحت بمنتهى الحماس فتح معاك. فكرت قلت طب خلاص، ما انا هعمل ايه بقى؟ لازم هتجوز وهفتح بيت وهعمل. هل دي هعرف اعمل منها كده؟ مش عارف. عندي وانت ما كانش ما عندكش اي ميول انك هتشتغل في الفاميلي بيزنس؟ مش هعرف. هروح مش هبقى ليا لازمه. ولحد النهارده ما بتشتغلش في الفاميلي بيزنس؟ لا انا عملت كل حاجتي لوحدي. انت عندك ايدنتيتي بتاعتك لوحدي. طبيعه شغلك في ايه بقى؟ في انهي اتجاه؟ انا ريل استيت. عندي بروكرج. تمام. بس ماسك مشروع واحد بعينه مع one of the top developers يعني. هم دول اللي انا ماسك الشغل بتاعهم اكسكلوسيف. ما شاء الله. حلو قوي.
حلو قوي. ومالوش دعوه ده بقى بالفاميلي بيزنس بتاعك؟ والفاميلي بيزنس كان ليه علاقه بالريل استيت برضو ولا؟ خالص خالص خالص. يا راجل، لا ده انا قلت يعني لا تفرعت. لا مش أي حاجة خالص. سبحان الله، غريب جدا الموضوع ده. هروح مش هضيف اي حاجه خالص. اوكي. ولا هبقى ليا اي لازمه. انت ابن صاحب الشغل رايح وراجع. وانت مش حابب كده، حابب تبقى بهويتك، ليك لو ايدنتيتي. كنت فاهم حاجه وهضيف ماشي. بس أوكي. خالص يعني. وشغلانه صعبه جدا. اللي هو الفاميلي بيزنس. ليه علاقه بايه يعني؟ ده انا بابايا محاسب قانوني. عنده مكتب محاسبه مكتب محاسبه انجليزي. آه. فبقى بيراجع بقى على بنوك واوديتنج وتاكسيشن وكونسلتنسي موضوع اللي هو موضوع كبير، اللي هو ما ينفعش باباك يبقى دكتور ابقى انا دكتور. عارف يعني يعني مش هتورث يعني. والله بتحصل دلوقتي ساعات يعني. لا مش هتورث يعني. ف ما كنتش هعرف اعمل فيه حاجه خالص يعني. طيب بمناسبه بقى ان انت كنت بتروح النادي بعربيه متواضعه قد ما تقدر وبتاع، انا عارف ان انت بتحب العربيات، اكيد ده مفهوم يعني. العربيات العربيه الاقرب لقلبك اللي بتحب تخرج بيها؟ اخرج بايه يعني؟ في الشارع كده لوحدي خالص. هي كانت ال 911 جي تي 3. 911 جي تي 3 قبل الار اس. الجي تي 3 كنت بحبها جدا. هو في عربيه فيهم كانت هو ملاكي وجمرك ولا كانوا كلهم؟ لا هو انا كل العربيات اللي جبتها ملاكي. العربيه الجمرك دي جت غلط يعني. كانت ايه؟ كبورشه ايه الجمرك؟ جي تي 3 ار اس الجديده. اوكي. لا دي هم سلموها لي بدري. تمام. في اي توكيل في العالم هيقول لك ميعاد اعرف بعديه بشهر شهرين. لا هم جابوها بدري شهرين. اوكي. وكان ساعتها جمرك العربيات رقم بدايه يعني. فقلت لهم خلاص هستلمها هدخلها جمرك وبعدين هبقى ملكها. تمام. فهي جت من هنا يعني. دي قصص بقى انت فاهم بتتحكي وبتنزل بالعربيه بتاعتك البورش تقعد تلفلف وبتاع وقت ما عايز انزل اسوق بنزل اسوق. والديلي درايف ايه يعني؟ ايه العربيه اللي تحب تسوق ولا انت بتعتمد على سواق مثلا ولا؟ لا بص انا اصلي اخر شهرين عملت تغيرات كتيره شويه. انا بعت كل حاجه. الله. بقى معايا عربيه الرينج روفر سبورت هي دي اللي بنزل بيها كل يوم. والفيراري هي اللي معايا اللي هو فيراري ايه؟ 296. اوكي. بعت الجي تي 3 ار اس، بعت الام 3 الجي 80، وبعت الجي تي 3، وبعت ار 8. يعني كان كله البورشات ولا الفيراري؟ انت هتزعلهم مني ليه يا عم؟ الاثنين حبايبي. ما كلنا يعني هم حبايبنا كلنا. انت احساسك بتتبسط في ايه اكتر؟ هي اخر جنريشنز من البورشات مرعبه. بص انا ركبت ال 912 جي تي 3 ووراها على طول ال 912 جي تي 3 ار اس. تمام. الجي تي 3 كديلي درايف اريح بكتير. تمام. بكتير. يعني تعرف تركبها. الجي تي 3 ار اس ناشفه جدا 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 وانا متعود على النشف. متعود على النشف وكنت حاببها. حاببها. وطب والفراري؟ دي بالنسبه لي اكتر واحده بحبها الصراحه. ما اعرفش اصل انا عندي نفس الميول دي يعني. بالنسبه لي الفراري مهما عمل عربيات اقوى او اسرع او اجمد منها هي ليها ايدنتيتي كده وليها هي لوحدها. في كده روح. بس العربيات كلها كده يعني. البورشات في حته. اللامبورجينيز في حته. بحلاوتهم ووحشتهم. تمام. وفيراري نفس الكلام. بس انت بطبيعتك مش بتميل لحاجه. عجبتني علشان مريحه جدا وسريعه جدا وفي نفس الوقت سطل. الجي تي 3 ار اس انت ماشي سبويلر كبير جدا. عربيه اتراكتيف قوي. الموضوع مش مريح. دي حلاوته ودي وحشته. متخيل. طيب دلوقتي النهارده لقيتك بكلمك فبتقول لي الولاد ومش عارف ايه وبتاع. انا مش متخيل. لا ولد مش ولاد. يعني عندك حاجه ما شاء الله. عندك ابني يعني ما شاء الله. شكلك صغير واعتقد ان انت صغير. انا عارف ان انت صغير. فده معناه ان انت في وسط القصه اللي كنت فيها الكبيره بتاعه الكوره وبعد كده البيزنس اللي انت عملته في النص. قررت ان انت يعني تبقى عندك عيله. وده متهيألي قرار برضو مش قرار مصيري ابن لذينه يعني. انا خلي بالك باخد قرارات بسرعه جدا في كل حاجه. قليل قوي لما بحسب الحاجه بزياده يعني.
لا انا باخد القرار وبتوكل على الله بقى، وزي ما تيجي. امم واللي يعرفني عن قرب عارف ان انا يمكن اكون اخر واحد ينفع اتجوز. تمام. مش عشان انا مش لا، بس انا طول عمري اللي بيبسطني بعمله. هتبقى فعشان حر، تعرف ترضي هتبقى نفسك حر. قوي آه. وترضي اللي معاك، الموضوع بيبقى طبعا صعب شويه. طبعا بس بس انا اتجوزت بدري، خلفت بدري، ما شاء الله. يعني عملت كل حاجه بدري. ابنك عنده قد ايه؟ 2 و4 اشهر. ده السن ده مسخره. اه كوميدي. بيمشي على الحيطه. هو بيمشي على الحيطه. دمهم خفيف بقى وبراءه بنت لذينه. لا مفيش براءه خالص. مفيش. لا. طلع شبح لابوه. لا انا خلي بالك انا كنت محترم جدا وانا بس صغير. لما كبرت بقيت ايه؟ بقيت لا. جاحد. لا لا، وانا صغير كنت محترم جدا لغايه سن معين. يعني لغايه يير 6 يير 7 دي ابتديت بقى ده اللي اهلي بيحكونا، طبعا مش فاكر حاجه. ابنك لكن هو بادئ ما شاء الله دلوقتي. اسمه ايه؟ حسن. سلم لنا على حسن. طلع حابب العربيات، رايح في الاتجاه ده وبتاع ولا ما كانش حابب بس حبب. يعني كنت اخش بيلعب بحاجات تانية خالص بقى، قوه ارمي ياض الحاجات دي وبتاع. ارمي الحاجات دي. خدته مرتين معايا وانا بتمرن دريفت، ابتدى يبص على العربيات كده بس برا؟ كان خايف من بره. بس طبعا اصوات مرعبه بالنسبه له. اصوات بقى مرعبه وكده. فابتدى بقى الموضوع يعجبه شويه، ابتدى بقى يشتري هو عبات يمشيها بس هو ما كانش كده في الاول. انت يوجولي البيبيهات تلاقيها بقى معاهم الاولاد عربيات ويلعب بيها على الترابيزه والبنات عروسه لا هو ولا كان ده ولا ده، اللي يجي في ايده كده وخلاص. اي حاجه اللي تيجي. لما شاف بقى عربيات على طول وعايز يلعب وعارف بقى. يعني طبعا هو لسه صغير على انه يدرك او يعرف، بس انت يعني بشكل او باخر بتوري له فيديو بس تقول له انا لا بوريه وعارف عربيتي، شوف دي هيعرف ان دي بتاعتي. بتحاول كل يوم واحنا نازل اقول له دي لونها ايه، دي بتاعت مين، دي بتاعت بابا، دي بتاعت جده. يعني هو عارف ونوعها ايه ومش نوع. بتحاول لا لسه النوع لسه بلاش النوع حفظه دي، لان الاطفال اليومين دول تقول له العربيه دي اصل بابي عنده كذا واصل لا ما تخشش في الحته دي. بس طب دلوقتي يعني اكيد بتخاف عليه، فلما تتخيل انت خدته للسكه دي بقى بتاعت ان هو يطلع، يعني انا برضه عمال اتخيل هو اهلك حاسين بايه وانت دلوقتي لما فجاه كده انجرفت تجاه السباقات وبتاع. بص انا بشوفها انا ازاي عليا. انا كنت بجري في الشارع جدا. تمام. وكارثه يعني. ويمكن ربنا عدها بالستر الحمد لله بجد يعني. الحمد لله. فبالعكس انت السباقات الموضوع سيف، انت في حته مقفوله كل ورا. حاجه معمول حسابها، ما بتجريش بره خالص. خلاص بقى انت طاقتك يعني كلها لو بتتفرج جوه. يعني لو عايز ادوس دوستين اللي هو بس مش قاعد بقى بجري زي زمان وهحسب هوصل في قد ايه فاهم. لا كانت مشكله يعني. فبالعكس لما شافوا طبعا ما كانوش فاهمين ايه اللي انا بعمله ده. انت عندك 30 سنه، انت يا ابني متجوز ومخلف، سباقات ايه يا ابني وايه الموضوع ده؟ اصلك ما عملتهاش وانت صغير فبالنسبه لهم بس ده يمكن هو ده اللي منجح القصه دي معايا دلوقتي. لان انا لما بطلت كوره انا متعود لازم في حاجه عندي هبقى بتمرن لها وبشتغل على نفسي فيها وعايز ابقى احسن فيها. تمام. فهي جت في الوقت ده. والرياضه خلي بالك برضو رياضه العربيه دي انت اكتر واحد عارف انه هي استهلاكيه جدا جدا، كوست مرعبه بالذات الدريفت يعني. فانت لازم تبتدي بقى تعملها في وقت ان هي طبعا بند في حياتك بس مش بند يجي على حساب بيتك خالص. طبعا خالص يعني. طبعا بس فما كانوش بقى فاهمين خالص انت بتعمل ايه. وبعدين جم سباق كانوا خايفين طبعا جدا. طب بيسمعوا صوت الانتي لاج تقول لك طب هي هتفرقع، طب هي العربيات دي بتولع، طب هي كذا وبتاع. وبابايا ومامتي لغايه النهارده بيجوا السباقات. جم اول سباق كانوا خايفين، بعدين بقى هم عايزين بقى يجوا هم واصحابهم بقى الموضوع يعني. طب وموضوع جاحد ده ماشي معاهم ولا في مشكله؟ هو مش ماشي مع حد ماشي. لا بهزر، ماشي مع كله والله. والله ايه بس لا انت على فكره اسرع دريفتر يطلع له اسم. والله ما فيش يا عم، ده انت تاني سباق ما فيش حد بيطلع له اسم في السباقين يعني. بيقعدوا شويه لغايه لما على ما احس ما شاء الله يعني. الله اكبر. طب انت احساسك بقى لما ابنك يجي عنده 18 سنه مثلا ويركب عربيه وتبقى ايه عارف انه هيجري، هتعمل ايه بقى بما ان انت اللي خدته بايدك للسكه؟ يعني انت دلوقتي اللي بتحببه. ما انا هحببه في الدريفت مثلا وتقول له بقى في تراك في تراك تقول له في تراك. فلا هخليه يطلع طاقته كده يعني. لو هو عايز الموضوع ده خلاص لا هخليه يخش في القصه بس كل حاجه معمول حسابها يعني. خلي بالك انت لما تيجي من
يعني من عيله او من انا بابايا هادي جدا، مم. يعني مش بتاع الشقاوه دي يعني. مم. فلما تيجي من باك جراوند كده تبقى انت كاتب انت شاذ شويه، تمام. طالع لوحدك كده انت ايه. لكن مختلف. لما انت تكون بتعمل الحاجات دي هتبقى عارف وانت بتجيب لابنك مثلا هتجيب له عربيه عامله ده ازاي، قريب فاهم. اجيب له عربيه مثلا ضعيفه، ولو نفسه يعمل حاجه اخليه يلعب جو كارتس الاول، مم. ياخد الاحساس ده من حته تانية بره سيف ابقى معاه فيها يعني. انت عندنا كذا حد جوه الكوميونتي، في هيثم كتير، سمير هيثم وابو الوفا وبالعكس وشهاوي ويحيى كله. ابنه على السيميليتر، ما اعرفش الساق ولا إيه لسه ما ساقش. ابن يحيى ده اتفرجوا عليه بس ده هو مرعب على ما شاء السيميليتر، الله ما شاء مرعب على الله. لا السيميليتر. وعلى الحقيقه هو بس هو يحيى بيخاف ينزله دلوقتي، بس هو بص بقى، ده الاب، بص يعني هو بيخاف. شوف يحيى بس رشدان هو بيخاف. يحيى الاب علينا كلنا، هو بيخاف على كله. هو انت دخلت ايبكس ريسنج تيم، انت دلوقتي معاهم في ايبكس، فهو دلوقتي يحيى كابتن الفريق. يحيى كابتن كل حاجه. كابتن شرير ولا كابتن طيب؟ ما بيقفش. لا حتى لو بيقفش مش بيقفش علشان يضايقك، يقفش عشان هو مصلحه. بيقفش وهو دايما شايف الامور بطريقه مختلفه. كم واحد في ايبكس تيم دلوقتي؟ احنا انا وسيد غريب، ابو الوفا، صالح عوض الله، ويحيى. 5. ما شاء الله. انتوا عربيات ولا وجمال عربياتكم كانت واقفه جنب بعضيها في البارك فرميه كده، ليها كده طله يعني، عارف العربيات متحنتفه كده وليها عربيات هاديه. تحسها مؤدبه، بس هي مالهاش اي علاقه بالادب يعني. لا لسه جمال لسه ولا مره توفق لسه انه ينزل سباق. هي ساعات بتعاند نزل كده بس هي ساعات بتعاند كده. هو بيجهز دلوقتي حاجه، لا هتشوف حاجه حلوه. وانت كنت قايل انت كنت بتجهز حاجه تاني. بجهز بقى موتور ان شاء الله لو هنسافر بره. اوكي، بس في نفس العربيه ولا بتجهز عربيه تانية؟ لا كنت هعمل عربيه تانية وبعدين لقيت انه انا عامل كل ده في العربيه دي عشان اسافر بدي. ما شاء الله ما شاء الله. ده البلان دلوقتي، الله اعلم ممكن يتغير ولا لا. انت انا ركبت جنب دريفترز كتير، وبعدين انا كنت معاك في مره في التريننج، وانت قلت لي تعالى اركب جنبي. ده كنا في اوتو فروم. كنا في اوتو فروم وجيت ركبت معاك العربيه. ما شاء الله يعني الموضوع بمنتهى الاريحيه، عرفت تحس ان انت يعني قاعد جنب حد، الموضوع بالنسبه له يعني الشعور بتاع الانبهار اللي انا شايفه من بره عمال بقى يتاكد. فانا شايف يا كريم ما شاء الله يعني ان كان في تالنت. يمكن موضوع الكوره ده وقف عشان تمسك التالنت دي تالنت خطيره. اصل البيبان منين التالنت الجامده قوي؟ من الوقت. يعني التالنت الجامده قوي ما بتاخدش وقت على انها تبان زي التالنت اضعف شويه. يعني ممكن التالنت الاضعف شويه بالهارد وورك يحصل ويسبق وكل حاجه، بس التالنت العنيفه قوي دي بتبان بقى في ايه؟ اللي هو الراجل ده ما بقالوش 3 ايام وبقى عامل زي ناس بقى لها مثلا اسبوعين، فاهم؟ هي بتبان كده، فاهم؟ فباين جدا عليك ما شاء الله ما شاء الله يعني. الخشبه هو انا قايل لهم يجيبوها خشب مخصوص ولا امسك فيها جامد كده وما تتكسرش. ما شاء الله. خطتك يعني تخيلاتك للفتره الجايه عامله ازاي؟ المرحله الجايه عموما، مش بتكلم على سباقات بعينها، يعني خطتك بشكل عام. حاسس ان انت عايز العربيه تبقى اقوى من كده عايز تبقى بس مش لمصر. لمصر لمصر اي ثينك احنا معظم الناس على فكره عربياتهم قويه قوي لمصر، اقوى من التراكات. بالظبط، ده للوقت فور ذا تايم بينج. بس انا شايف ان موضوع دريفت مصر كان زمان كان عالي قوي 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 واخد الهايب بتاعه، وبعدين مره واحده ابتدى يهدى شويه، وبعدين دلوقتي انا شايفه طالع احسن من الاول كمان. اعتقد هو الكار بارك دريفت اللي ابتدى يهدى قوي هو اللي كان هيدي. هو التاندم دلوقتي جه صحاه قوي، يعني التاندم رايح في حته الناس كلها رايحه معاه. ما الناس كلها بره بتلعب تاندم خلاص، يعني مفيش حد بيلعب كار بارك خلاص. هو اصل هو كمان انت عارف، بس هي الكار بارك ليها حلاوتها طبعا. الايفنت بتاع ريد بول وحتى كابتن سامح كتر خيره ان هو برضه هو بيقاوح وعايز يفضل بصراحه 9-10 سنين. ايوه فلا كار بارك انا شايف ليه حلاوته والجمهور بيحبه. فاي ثينك عشان كده لسه بيتعمل. بس التاندم هو اللي جاي، وهو ده اللي هيحطك بره هتبقى فين، وهيبقى هتعرف تطلع تنافس بره ولا لا. فلازم ناخده هنا اجمد شويه. انت عارف هو الدريفت، اعتقد الدريفت اللي بيحبب الناس فيه قوي ان هو فيه جزء فيه ريسك. يعني انت دايما بتبص على الموضوع جوه من بره فيه اكشن فظيع، عربيه ودخان وماشي بالجنب ومش عارف ايه. فانت كل ده بتشوف الكار بارك، فانت بقى رحت عامل منه دبل بقى، رحت جايب 2 حطيتهم جنب بعض توكلوا على الله، فاهم؟ فبقت الريسك في 2. فانا عشان كده بقول لك التاندم بعد ما الكار بارك ابتدى يهدى جه التاندم صح الموضوع ده. بصوا يا جماعه ده في ليفل تاني لسه كمان من الايه، من السسبنس والاكشن احنا هنشوفه.
فالموضوع لا هي ان شاء خطير. الله جايه في حته كويسه ان شاء الله يعني. والتدريبها بيفرق بقى بين كار بارك وتاندم، ولا لو انت جامد كار بارك هتحس انك تاندم تمام؟ لا اصلا دي سواقه ودي سواقه تانية خالص، وكعربيه دي سيت اب ودي سيت اب تانية خالص. خلي بالك انا حتى الان ما اعرفش غير 20% من المواضيع. مواضيع ايه؟ انك تظبط سيت اب سيت العربيه، اب العربية، كامبر وتو والريشيو بتاع النقلات بتاعتك، ما هو انت وتربو كبير ولا تربو صغير، يعني المواضيع دي كلها انا قاعد لسه بفهم. ما هو ده اللي احنا بنقوله بقى، ان انت اصلا القصه انت يعني انت ما شاء الله السكيلز بتاعت السواقه مشيت اسرع من المعدل بقى، اللي هو يعني انت لو كنت مشيت بالسكيلز الطبيعيه بتاعتك كان زمان كل حاجه مع بعضيها، لا بس انت بقى رحت هوب سابق، وبعدين بقى المعلومات جايه لسه. بس اي ثينك هو الرياضه دي واي رياضه عامه هي سيت تايم. طبعا انت قاعد بتلعب قد ايه بيت على السيميليتر على الحقيقه يعني. وانت بتقول ان انت كمان عملت ابجريد للسيميوليتر بتاعك. عملت ابجريد للسيميليتر، خليت عبده فراس وخلف ايبكس، عملنا سيميليتر بقى زي اللي في موزه. موزه انا اول مره افتكرتهم بيتريقوا. لا ليه؟ انا ما كنتش عارف ان في حاجه اسمها موزه، فاهم؟ جربت يحيى اللي بيقول لي انت جربت الموزه، فانا قلت هو ايه اللي يحيى بيقوله ده؟ جربت الموزه ايه؟ فبصيت له جربت موزه ايه؟ قال لي السيميليتر الموزه اللي هناك ده في حته تانية خالص. انا ما كنتش اعرف، انا ما عارفش يعني ايه موزه اصلا العادي. لا سواقه تانية خالص واقرب بكتير بقى للحقيقه الواقع. هو دايركت درايف باين، والتاني بسير وحاجه كده، صح؟ طيب يعني انت هتكمل تدريباتك على السيميليتر زي ما انت، ومعاها لسه بتلعب سيميليتر نفس الوقت ولا اقل شويه بصراحه؟ وبتتمرن؟ بس احنا عشان فتره الصيف يعني. لا انا بتكلم في المطلق، بس في المطلق من بعد ما ابتديت تسوق قصدي. بص يعني اقول لك الحقيقه من بعد لما ابتديت احس ان انا كويس تمام اللي هو انا بسوق قللت شويه. انا كنت بلعب بجد يوميا بالاربع و5 ساعات كتير قوي، وبيبقى عندك تاني يوم يعني الموضوع مش سهل، فبقيت ممكن مره كل يومين، مره كل 3 ايام ساعتين كده وقصاد كده بتنزل تتمرن بقى بالعربيه نفسها. ما بقتش مره، انا قبل كده استهلكت العربيه، انا كسرت موتورين على فكره في العربيه دي كنت بنزل العربيه 46 كنت بنزل مره كل اسبوع. مفيش حد بيعمل كده برضه كتير يعني. بتهيألي زوردو يعني. لا لا زوردو بيحب لو احنا نازلين يلا، بس هو لو لوحده هو ممكن يحس انه ممكن بينزل راندملي، لكن انا كنت كل سبت زي الكوره. ما هو انت عشان انت عندي معاه انا شخصيتك اللي هي بتاعت العند دي، انت عاند. وانا نازل النهارده لا احنا نزلنا اشترينا ايبكس كلنا، اشترينا اقماع، اشترينا باريرز، اشترينا كليبنج بوينت، جهزته تراك. كنا بنعمل تراك نقعد نتمرن. اللي يمكن اللي ما اتمرناش عليه خالص على الحقيقه التاندم، كان من اول سباق ليا ده كنت بتمرن على السيميليتر بس، وسبحان الله السيميليتر كان قريب. الناس بتستهون بيه قوي يا جماعه يعني. هو يمكن كان زمان كان ما كانش الموضوع بالقرب الواقعي قوي ده. لا قريب منه جدا. ما انا ولو عايز تجرب حاجه على الحقيقه وخايف من الريسك روح جربها هناك. انا كنت انا اتعلمت الليفت فوت كلها على السيميليتر. ما شاء الله. امتى ادوسها خباك في حاجات لسه كتير انت احنا بعاد لسه، بس يعني قصدك از ليفل يعني ولا احنا مش المصريين، احنا يعني انا شايف نفسي لسه بعيد شويه على اللي انا عايز اوصل. انا الموضوع بالنسبه لي مش هنا خالص. انت مثلا دماغك رايحه فين؟ فورمولا دريفت مثلا؟ انت رايح فورمولا دريفت ماسترز ان شاء الله. بس قبليها يعني لسه كنت المفروض كنا نطلع انا وزوردو السباق اللي فات بتاع الاردن الجوله اللي فاتت، بس ما توفقناش. ده كان ايه دريفت ماسترز؟ لا اردن والمفروض في سباق في الاردن شهر 10 ان شاء الله. مش ده السباق اللي لما ما طلعتوش عملتوا انتوا سباق لنفسكم صغير كده؟ ايوه مش سباق، عملنا تمرينه. عملنا تمرينه ساعتها مش عارف عبده فراس باين اللي طلع قال لك ما عرفناش نروح الاردن، فقلنا نعمل السباق. قلنا لا نعمل سباق كده. وساعتها عربيتي قطعت وقعد يحصل لها حاجات غريبه، وعربيه زوردو كسرت كوبلين سبحان الله. ما هو كنت فاحنا ولسه كنا انا وهو بنقول نجرب العربيات في مصر ولا هناك، وطب ما فيش وقت. فقلنا سبحان الله هي السفر ده تسهيل، لقينا ان احنا ما روحناش الموضوع عربيتنا احنا الاثنين باظت. قلنا كنا نروح بقى ونسافر ونشحن وكده، كنت هرجع كاره عيشتي يعني. لا وخساره ماديه ومعنويا قاسيه بقى انك تسافر. هي معنويه هي بس يعني. فبس ان شاء الله بنجهز عربيه دلوقتي عشان نسافر بيها بقى بره ان شاء الله. عربيه واحده اللي هي بتاعتي دلوقتي، انا مجهز موتورين، واحد سبير، هو في واحد في العربيه اوريدي ده اضعف واحد فيها خلاص. في واحد تاني بقى بنعمله
وبتسافر تاخدها هي العربيه، تاخد معاها الموتور. تاخد مع البلوك ان كيس ان لا قدر الله كيس حصل اي حاجه، حصل اي تبقى حاجه جاهز. يبقى مع حاجتك. وانت التارجت بتاعك السباق الجاي فين ان شاء الله؟ بره يعني؟ في اردن في شهر 10 ان شاء الله. وفي عمان في 12. انا عايز اروح عمان السنه دي ان شاء اللي هي الله يعني ان شاء الله شهر 12 دي اكون بشارك هناك باذن الله. وناوي تسعى بقى في موضوع الرخصه بتاعت الفورمولا درافت؟ يعني اتليست الخطه السنه الجايه بس. مم. عايز اخش اردن، انا هلحق جوله واحده بس. تمام. اخش 10 و12 عمان، وبعدين اخد السنه بقى الجايه كلها اردن، اخش الاربع سباقات بتوعهم او الثلاثه، ومع السباقات بتاعت مصر ريفت اب، ومع ريد بول، وبعدين عمان اللي بعديها، وان شاء الله بقى نشوف. هو انت المفروض يبقى عندك يعني عدد سباقات معين حققته قبل ما تقدم على اللايسنس، ولا انت بتتكلم على انا بتكلم على انت؟ نفسي تاهيلي انا تأهيلك، نفسيا وخلي بالك برضو احنا التراكات عندنا صغيره شويه، كم. فاحنا متعودين على حاجات ما اضيق. هو ده هيخليك شاطر في حتت، وهيخلي حتة تانية صعبة عليك. بالظبط. فانت الاردن التراك بتاعهم اوسع شويه. ما انا رحته. ففي جري وعمان طبعا خلاص، انت لو عمان كويس هتعرف بقى تروح لبره، يعني عمان دي اقرب بوابه لبره. انت عارف ان رامي كان خد اللايسنس بتاعت فورمولا دريفت؟ اتكلمنا انا وهو قال لي قال لي ما هو يعني قصدي ان حتى قبل ما الدريفت يوصل للمرحله اللي وصل كان لها هو دلوقتي كان رامي ما شاء الله راح، وكان طالع اعتقد رابع من وسط 40 واحد متقدمين بعد ما. لا هو رامي ما شاء الله. انا هو رامي ده اللي حببني في الدريفت. خلي بالك انا كنت بروح السباقات زمان دي، ما كنتش اعرف اسامي، ما كنتش اعرف غير رامي سري. وطبعا تعرف عمرو مجايفر، دول الاسمين اللي انت تسمع عنهم. بس معروف والله، بس دول الاثنين المعروفين للناس كلها. الباقي بقى يعني ما تعرفهمش. لا رامي ما شاء الله. وكان دايما عربيات تانية في حته، وهو عربيته في حته تانية خالص، يعني دايما سابق بخطوتين. لا وهو كان ما شاء الله، كان برضه عنده الفكره نفسه انه كان يعني الطموح بقى، لو انا هروح فورمولا بدري. الكلام ده كان لسه بدري. خباك انا اول لما بدات كلمته. وكنتوا تعرفوا بعض اصلا؟ لا عرفته من ايبكس ومن يحيى، وقفنا كذا مره وكده، ووقفنا جولونيري كذا مره. عايز اقول لك هو محترم جدا. يعني انا قلت له انا افكر اعمل عربيه قبل ما اشتري عربيه هيثم، كنت عايز اعمل انا بروجكت من اوله لاخره. فقال لي البروجكت اللي هو كان نفسه يعمله بكل حاجته، يعني كل حاجه اللي هو بص عايز اعمل ده، مش هعرف اعمل دلوقتي، روح انت. لا رامي جميل جدا. بس انا استسهلت، يعني قلت لا انا عايز اجيب العربيه دي دلوقتي، وانا ما كنتش اعرف ان هيثم ممكن يبيع عربيته اصلا خالص، كان لسه مخلصها. فلما اتكلمنا لقيته قلت له لا انت لو ممكن تبيع انت هنتقابل النهارده. القرار ده يبقى سهله، يعني احنا خلصنا الموضوع ده في قعده يوميها. قلت له انا هاخد العربيه لو اوبشن انا هاخدها. انا كان نفسي 46 خلي بالك. سبحان الله، هي جت متدبره كده، جت متدبره كده. لا بس هو يعني المنهج نفسه اللي انت ماشي بيه، البدايه اللي انت ابتديتها. بعدين بمناسبه انت تتكلم على ان رامي شخصيه جميله، انت من الطف الشخصيات اللي انا قابلتها في حياتي. من اول مره والله، من اول مره اتقابلنا مع بعض في التراك، انا فاكر ساعتها يحيى كان واقف في النص، انا كنت جاي بقول لك عاش كريم وبتاع، وانا كنت فرحان بيك، مش مصدق ان في حد ده يوم السباق. اول ريفت اب كنت والله انا يوم السباق مش فاكر حاجه. ايوه انت كنت انا مواقف ازاي كنت بحلم. ايوه انت كنت متنشن، ويحيى ساعتها قال لك شفت بدر لطيف ازاي، واضح ان انت كنت مقلق من كل حاجه. فلو بدر بيعض ولا ايه يحيى فيه؟ لا انا قعدت اقول بقى هيقول ايه. لا من اول ما شفتك واول ما اتعاملت معاك، انت شخصيه فريندلي جدا، ظريفه جدا، حبوب ومرح ومبتسم في وش الناس كلها. وتعاملاتي معاك بقى بعد كده اكتر بينت قد ايه انت اخلاق ومهذب وبتاع، زائد بقى التالنت المرعبه. عايز اقول لك كل الناس اللي يعرفوني شخصيا هيختلفوا معاك جدا. محرين بقى احنا. هيختلفوا معاك جدا. لا حد ما نشوف غير كده. لا يعني بس الواحد بيحاول يشتغل على نفسه بس شويه، يعني السن برضو خلي بالك، والخلفه والجواز دي بتغير شويه، بتاخر شويه، بس ما شاء الله شويه. بس ما شاء الله انت يعني واضح من شخصيتك ومن اللي انت حكيته ان انت لما تبقى حابب حاجه بتروح لها قدما. يمكن بدل ما هتروح لها على سرعه 100 هتروح لها على سرعه 90 او سرعه 80 بس هتروح. فالله اكبر. ربنا يكرمك. انا مبسوط جدا بالقعده اللي قعدتها معاك. انا مبسوط الصراحه. انا ما اعرفش انت قعدتني القعده دي ازاي. انا بترعب يعني. بص الكاميرات دي بالنسبه لي يعني قلت اخطفك في السريع كده، وانا عارف انك جاي لي مخصوص من الساحل وتعب نفسك وعندك سفر بكره، بس انا ما كانش ينفع اعمل القعدات اللي انا بعملها دي، ومن ضمن الضيوف
حد جامد زيك يا كريم. ربنا يخليك والله بجد. والله ولا جامد ولا حاجه. يا جامد. والمصحف لا خالص. انت مش مديني 50 جنيه قبل القعده عشان اقول عليك جامد في لا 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 مش والله. هتاخدهم انا كده خلاص والله لا، بس الحمد لله يعني احنا بنشتغل وخلاص بقى، انت بتسيب الباقي يعني. ربنا يكرمك ان شاء الله. شاء وانا الله. متوقع ان يعني ده لو احنا اللي شفناه في الفتره الصغيره اللي فاتت دي، فاحنا ان شاء الله هنشوف منك لسه كتير وكتير إن شاء وكتير الله. وكتير. توفيق، نجاح، ودايما سيف كده، وربنا يوفقك في بره السباقات وجوه السباقات ان شاء الله. وابنك والحياه كلها تبقى زي الفل. ان شاء الله. حبيبي يا كريم، انا مبسوط بيك. ربنا يخليك. والقعده خلصت بسرعه. انا كنت شايل همها الطريق كله. لا ما تقولش كده. القعده خلصت والله. بسرعه، بس كانت قعده زي والله. الفل وانا اتبسطت معاك. ربنا يخليك. حبيبي يا وميرسي انك جبتني النهارده، وبجد شرف يا لينا. ابني انت الجاحد، انت مش فاهم، لا، انت الجاحد. ده شرف لينا. حبيبي والله حبيبي يا بجد. كريم، تسلم يا يلا، كريم. تسلم. قول كات يا فنان، قول كات. مش فتحت انت باكشن؟ قول كات. كات. شكرا. اوعى تكون مش هتقطعوا اي حاجه. الكلام من القلب ما بيقدمش.